بالماء، ماء تاع الصحراء تاع تمنراست. شاري منا من السوق هنا. راه داير 22 100. انا راهي نهضروا. سمعت السوق خير ربي. السوق راه مريقل. اروح الحاج. اروح. السوق ما هو غالي ما هو رخيص، راه يعني هذا مال تاع استراليا ولا شو يقولوا، راه خذانا كاع. الغربان باش شريتهم؟ 5 ملايين غير 100. الحلال والسلال. الحلال والسلال مولاهم مريقل. ان شاء الله تربح. ان شاء الله يا الله يحفظك. السوق اليوم مش غالي، السوق داير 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 حتى ب 500 700 في الراس هكذا داير. ربي. والله داير ياسر كاع داير. يا داير ما تاخذش داير. احنا الموله، اسمع، احنا الموله ولا غير رايحين نديروا فايت وقيلا كاع ولا ما عملنا احنا. اسمع، رخيص السوق دار من الاسواق الاولى. دار من الاسواق الاولى من المال هذا غدار السوق. عمي تبون قال عيدوا. ان شاء الله. 5 ملايين عيدوا. لا بيع لا شراء، لا بيع لا شراء. رحمة ودك هذا اللي يروح رحمة. التجار يدوروا ما كان والو.